ما ينفعش تشوفك كده. حاضر يا سناء، هصلي. هستأذنك بس تجيبي لي كرسي من الصلاة عشان أصلي عليه. أنا نسيت أقول لك إن أنا ما بقيتش أعرف أصلي وأنا واقف. من يوم ما جالي المرض أنا بقيت أتعب لما بصلي وأنا واقف، بقيت أصلي وأنا قاعد. صحيح، يا ريت تتصل على صاحبتك وتقولي لها كل شيء اسمه نصيب. هو مش معقول هتجوزيها راجل عجوز عنده 40 سنة ما بيقدرش يمشي ويصلي على كرسي، لأنك كده بتورطيها وأنا مش عايزك تورطي صاحبتك. كل اللي كنت بسمعه وبشوفه بعينيا من أنانية وطمع خلوني أبعد حتى من أعز أصدقائي. كنت ببعد عن كل الناس لأني ما لقيتش اللي عايز يقرب، وكنت بقفل تليفوني بالساعات، ما كنتش عايز أرد على حد. هو ده اللي حصل يا عمي من ساعة ما كلمني عادل وهو مسافر لحد ما جالي العيادة وقال لي إن هو مش عاوز يعمل العملية. هو ما قاليش ليه وما عرفنيش إنه تعبان؟ مش هي دي المشكلة يا عمي، المشكلة إن أنا برن عليه مش بيرد عليا. أنا جيت النهاردة بعد حالة من اليأس علشان أخده من إيده وأصمم إنه لازم يعمل العملية. اسمع يا ابني، العملية هتتعمل لو هبيع البيت. أنا كنت عارف ومتأكد يا عمي إنك أنت عمرك ما هتتخلى عن عادل في الظروف اللي هو فيها دي، وإن أنت هتعمل له العملية، وأنا هعمل كل اللي يقدرني عليه ربنا إنه عادل يعمل العملية في أسرع وقت.